ساعات بتبقى واقف على البلاتفورم بتعمل إشراف على الضيوف من فوق، وفجأة تلاقي حد منهم بيشاور لك وبيطلب مساعدة. خليك فاكر، مش كل حالات الإنقاذ لازم فيها تنط المية. النهاردة هعرفك إزاي تستجيب لحالة خطر حتى من غير ما تبل نفسك. أنا عماد سليم، ودي سنوركلينج أكاديمي. ليه الاستجابة من غير نزول المية مهمة جدا؟ لأن في أوقات كتير بتبقى أنت بتراقب الناس وهي بتعمل سنوركلينج من فوق، وبيبقى جنبك وسائل كتير تقدر تساعدك في الإنقاذ، أو على الأقل هتسهل عليك العملية. كل اللي أنت محتاجه إن يبقى عندك ملاحظة كويسة وترتيب أولويات وقرار صح قبل ما تنط المية وتشتبك. وسائل الطفو المتاحة كتير، غالبا هتبقى حبل دريفت، رينج، لايف جاكيت، PCD منفوخ. كل الحاجات دي ممكن تكون رابطها بحبل وترميها للضحية علشان تقدر تساعده. خلي بالك، الحالات اللي تقدر تستجيب ليها من غير ما تعرض نفسك للخطر ليها الأولوية دايما، لأن أول مبدأ من مبادئ الإنقاذ إن سلامتك أنت رقم 1. رمي وسيلة طفل اللي محتاجها من أهم وأأمن طرق الإنقاذ، لكن خلي بالك، الرمية اللي بتنقذ حياة ما ينفعش تكون رمية عشوائية. دي فن حساب مسافة، اتجاه ريح، واتجاه تيار المية. اتعلمنا إن أي عملية إنقاذ دايما بنبدأها بعملية تقييم الموقف كخطوة أولى. قبل أي حركة خد كام ثانية واسأل نفسك 3 أسئلة. رقم 1، المسافة بينك وما بين الضحية قد إيه؟ في الموقف ده تقريبا كانت 5 متر. رقم 2، اتجاه الرياح والتيار عاملين إزاي؟ أنا بصيت على العلم ولاحظت إن الرياح ضد اتجاه الرمي، وتقريبا مفيش كارنت لأن الضحية كان ثابت في مكانه. تالت سؤال، هل الحبل مفكوك ومش متشابك؟ علشان كده لفيت 5 لفات علشان أغطي المسافة. بالنسبة ليا أنا كل لفة من دول تقريبا 120 سنتي، يعني عامل حساب متر وزيادة على الأقل. الخطوة رقم 2، تجهيز العوامة والحبل. بعد ما عرفت المسافة تقريبا كام متر واتأكدت إن طول الحبل مناسب في إيديا وعملت حساب اتجاه الريح والكرنت، عايزك تمسك العوامة في إيدك الأساسية، والحبل لازم يكون ملفوف بشكل منتظم ومش متشابك في إيدك التانية. نهاية الحبل لازم يكون مثبت في نقطة ثابتة، يا إما مربوط في المركب يا إما أنت واقف عليه ومثبته كويس تحت رجلك، لكن ممنوع تلف الحبل على إيدك نهائيا. الخطوة التالتة هي طريقة الرمي الصحيحة. إزاي ترمي العوامة؟ عايزك تستخدم تقل العوامة علشان تشد الحبل من إيدك التانية. اوعى ترمي الحبل مع العوامة، افتح إيدك وسيب العوامة تشده بوزنها. وكمان مش عايزك ترمي العوامة على الضحية بالظبط، ارميها وراه بشوية. ليه؟ لأن الضحية ممكن يحاول يمسك العوامة لا إراديا، وده ممكن يعرض صوابعه للكسر، ولو العوامة خبطت في وشه ممكن تعوره أو تزود إحساسه بالذعر. الخطوة الرابعة، توجيه الضحية بالكلام. أثناء الرمي وبعده مباشرة استخدم صوت هادي وواضح، ووجه له أوامر بسيطة زي امسك العوامة، بصلي، خليك هادي. التواصل الهادي بيقلل الذعر وبيخلي الضحية متعاون معاك. الخطوة الخامسة، التأكد من الطفو. مش عايزك تبدأ تسحب الحبل غير لما تتأكد إن الضحية ماسك العوامة صح. لو ماسكها بطريقة غلط صححه بالكلام. الخطوة السادسة هي سحب الحبل. لو انت على البلاتفورم بتاع المركب أو حتى واقف على رصيف أو فلوتنج جيتي في البحر، أأمن طريقة إن انت تسحب ببطء وبثبات. خلي جسمك واطي ومركز تقلك لورا، واستخدم وزن جسمك كله عشان يثبتك مش بس دراعك. الخطوة السابعة هي إخراج الضحية من المية. خليه يفضل ماسك العوامة وساعده يطلع من المية تدريجيا، وبعد ما يقف على رجليه راقب حالته كويس، تنفس، لون الجلد، والاتزان وهو واقف وهو ماشي. افتكر دايما إن الإنقاذ الذكي من على البر أحسن 1000 مرة من قفزة متهورة في المية. أنا عماد سليم، وده كان درس النهاردة من سنوركلينج أكاديمي. استنوني في الحلقة الجاية.